ها انتم البنات تبارك الله كي تيجي راه كيجي كله محلول تبارك الله ورطب تبارك الله صلى على النبي ما شاء الله غزال الورقه على الورقه وما كيضرش ما شاء الله ما كيضر ما حتى شي حاجه لان فيه الخميره ما شاء الله كيجي زوين غير جربوها البنات راه ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يعجبكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم البنات جيت نحضر معكم ميني ملوي كيجي زوين رائع سهل مكونات بسيطة. كنحتاجو البنات لهاد الملاوي. ندير البنات زلافة تاع الفينو وجوج زلايف تاع الدقيق الأبيض. ندير البنات معلقة كبيرة تاع السنيدة إلا عندكم العسل يكون أحسن. ندير بنات شصية تاع خمارة الحلوى من فئة 8 غرام. الا عندكم شي شويه الخميره معجونه هي الخماره الحلوى كتجي فيه زوينه احسن. الملح البنات كتبقى حسب الذوق. عندي البنات زبده بلديه للتوريق، عندي الزيت نباتي، وعندي البنات واحد جوج معالق كبار ديال الفينو مع معلقه تاع مايزينا. والماء البنات بارد من الروبيلي. كنحتاج غادي ندوزو البنات لطريقه التحضير. بسم الله. نديرو البنات ديك السنيده والخماره. ندير البنات المليحه انا غدا البنات غير نص معلقه صغيره وانتم كيبقى لكم اختيار. ونخلطوا البنات العجينه ديالنا. ها البنات كيجي زوين وساهل كيوجد البنات دغيا دغيا ما كنحتاجو لا نخمرو ولا حتى حاجه. ديك الساعه كنخبزو ملي كتعجنيه كتكوري الكويرات ديالك. هانتي بديتي كطيبيه. من بعد البنات كما كتشوفوا صبحات لينا العجينه على هاد القوام البنات. راه دلكات مزيان خدات حقها تبارك الله. دلكات مزيان تبقات العجينه كتطرطق. غنغطيوها بواحد البلاستيك غذائي وخليوها ترتاح واحد 5 دقائق وانا معكم. بعد البنات ما ارتاحت لنا العجينه واحد 5 دقائق غنحيد هاد الملحه. غنجيبوا البنات هاد البلاطو غنرشوا البنات شويه تاع الزيت ونحطو على جنب وغنبدا البنات نشكل الكويرات ديالنا. غنديرهم البنات غير صغارين لان غيكون غير ميني ملوي صغيور. وما تدخلوش البنات الزيت في العجينه. حاولوا البنات ما تدخلوش الزيت في العجينه باش تبسط لكم مزيان. كما كتشوفوا البنات راه البنات كيجي زوين وساهل وكيوجد دغيا دغيا ما كيعطلش لانه الطريقه باش كنوجدو كيجي زوين وساهل. كما كتشوفوا البنات نكمل البنات على العجينه وها نتوما معايا. ودابا البنات ملي كملت هاد العجينه تاعي بهاد الكويرات كما كتشوفوا كندهنوها بشويه تاع الزيت باش ما تقشرش لينا العجينه. وغنغطيها البنات ترتاح عاوتاني 5 دقائق على الاقل. ونبداو البنات نصايبو الخميرات الملويات ديالنا عفوا. وهانتوما معايا هانتوما البنات ما كتشوفوا العجينه تبارك الله راه مرتاحه مزيان. دهنوا البنات هكا رشوا زويته على الرخامه ولا على المهم سطح العمل البلاصه اللي كتجلسوا فيها دهنوها زويته وبقاو توسطوا البنات هكا على خاطركم هي بشويه راه ما كتقطع حتى حاجه. تبارك الله العجينه مخدومه مزيان مكدوكه وتبارك الله كيخرج هاد الملويات كيخرجوا تبارك الله كميه وفيره تبارك الله. بس غيورين داكشي باش كيخرج خير ربي ما شاء الله. كما كتشوفوا البنات بسطها مزيان
كل ما رققتوها البنات كل ما غيجيكم زوين، كل ما كانت مبسطه مزيان ورقيقه غتجي مرقه وتجي الورقه على الورقه. دابا البنات غندهن بزبيده. الزبيده البنات راها بيضيه، نتوما البنات على حسب كل واحد شنو متوفر عنده راه تخدميها باي زبده، اي نوع ديال الزبده غادي يمكن تخدمي به. غنرش البنات فينو اللي خلطته مع ديك المعلقه تاع مايزينا، غنقطعها البنات بالشكل. كل قطعه البنات غادي نطويها على جوج كما كتشوفوا البنات. كنعاودش البنات ندهن الزبده ولا الطحين، صافي كنكتفي بداكشي اللي درت في الاول، ديك الرشيشه الاولى صافي. الزيت مره كنستعملو فيه باش ما كيسخناش وصافي. هانتوما البنات تبارك الله كتشوفوا البنات. غادي نرش واحد الرشيشه خفيفه ديال الطحين، وملي كتبداو البنات طويوها خليوها مرخوفه بهذا الشكل البنات كما كتشوفوا. ها البنات كيجي ما شاء الله، كيجيو مليويات فنين ما شاء الله. نتمنى البنات تجربوهم ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ونجمعوها البنات من الجنيبات، حتى البنات الملويات صغارين خصنا نجمعوهم مزيان بهذا الشكل هكا كتشوفوا البنات. وكنخليها البنات ترتاح، وكنجي عاوتاني نطوي هاد الشريط ثاني عاوتاني على جوج بنفس الطريقه البنات كتشوفوا. هانتوما البنات تبارك الله كيبقى تبقى العجينه تلعبي بها بيدك كي بغيتيها انت تبارك الله. شوف وندير عاوتاني واحد الرشيشه البنات تاع الطحين، وبنفس الطريقه البنات غنمشيو على العجينه كلها حتى نساليو الكويرات ديالنا. كما كتشوفوا البنات من بعد ما ارتاحت لينا العجينه ديالنا وارتاحوا دوك المليويات ديالنا غنبسطوهم البنات بهذه الطريقه. حنا كنبسطو كنرشو يدنا بالزيت، كنرشوه مزيان هكا بالزيت باش كيتسهل علينا داك التبسيط ديالهم. وحنا كنقرصو فيهم نجروها البنات من الجناب باش ملي كتجرو من الجناب ما كتقطعش وفي نفس الوقت كتحل من الوسط. هذيك الجره اللي كنقرصوها هكا من الجناب راه كتجر حتى من الوسط، ما كتجيناش معجنه من الداخل، من الوسط ديال الملويه تجينا معجنه. وحنا البنات كنبسطوها كما كتشوفوا حتى كتبسط مزيان على نتوما الشكل اللي بغيتوها رقيق راكم غتزيدوا تبسطوها مزيان، بغيتوها غليظه راكم غتخليوها. كنرشوا البنات المقيله ديالنا بالزيت ديال البلانشه عفوا، وغادي نرمي المخمره ديالي. وهنا معكم البنات كما كتشوفوا غير كتشمع من التحت شويه خصنا نقلبوها. ودابا البنات انا غادي ندوز معكم الثانيه عاوتاني تشوفوها البنات بنفس الطريقه. غنبسطوها مزيان، نبسطوها من جنيبات والجناب راه كيجر الوسط، ونرشوا عاوتاني البلانشه ونرميو المخمره ديالنا المليويه ديالنا. وهانتوما البنات معايا كما كتشوفوا غادي نبقى عليهم من نفس الشكل حتى نساليهم كاملين، تنسالي المخمره المليويات ديالي كاملين. وتما غادي تشوفوا معايا ان شاء الله الشكل النهائي. راهم كيجيو البنات فنين وما كياخذوش الوقت، بالخصوص البنات اللي عندكم البلانشه راه كديروهم في مره كيجيو ساهلين وكيوجدوا في وقت وجيز دغيا.
هانتوما البنات شو تبارك الله كيجي مرق محلول ورقه على الورقه. تبارك الله صلاه على النبي، غير جربوها البنات راه غادي يعجبكم، ما كيضرش البنات وكيجي زوين وكيوجد دغيا دغيا. تبارك الله كيجي واعر.